السلام عليكم اخوانا اخواتي المتابعين اينما كنتم. تحية الناس اللي كيدعمونا من قلبهم، تحية الناس اللي كيعلقوا من قلبهم، تحية الناس اللي كيبارطاجيو الفيديوهات ديالي من قلبهم. تحية لكم، وكنتمنى اخوانا اخواتي ان تزيدوا في التفاعل. ملي كنشوف شي فيديو راه متفاعل بزاف كيعجبني اننا نزيد لكم الجديد دائما، ولكني كنتمنى انكم تدعموا التعليق. التعليق ضروري، وسمحوا لي اللي الا ما كنردش التعليق راه غير كان خدامين شوية، داكشي علاش ما كنردوش على الجميع، ولكن التعاليق ديالكم في المستوى. تحية لكم. كاين اللي كيعلق من قلبه، كاين اللي كيعلق هكا، ولا كاين هذاك الشيء كيبقى على الضمير ديال بنادم. كيبقى على الضمير. دعموا خوكم حديدان، انا هو الوحيد في الدنيا اللي حديدان d'origine. انا هو حديدان d'origine. اي انا واحد حديدان d'origine. غدوروا المغرب كامل ولا العالم ما تلقاش شي واحد سميتو حديدان d'origine. ما هذاك اللي كيبان لكم في التلفازه سميتو كمال كاديمي. ايه نزيد لكم، انا واحد حديدان d'origine 100%، ما كاينش تخرخيش. ايوا ما عليكم غير دعموا حديدان باش نعطيكم الجديد ان شاء الله. غدوروا المغرب كامل ولا العالم ما تلقاوش شي واحد حديدان بحالي انا ابدا. انا واحد حديدان d'origine، امن الجد وجد، ومازال الحمد لله. وما هذاك اللي كيقول لكم انا حديدان انا حديدان جيبوه ليا. الا ما تقتوش نعطيكم la carte تشوفوا حديدان vrai وانا هو. ما عليكم غير دعموني، ولكن ماشي هذا هو الموضوع ديالنا اللي غادي نهضروا عليه اليوم. الموضوع ديالنا كنقول لاخوان اخواتي المزاليط مبروك عليكم الزيادة، تزادت عندكم البنية. كان اللي تزادت عنده بنيه قليوله، كاين اللي تزادت عنده البنية في المستوى الحمد لله، ولكن بحال حال الحمد لله. مبروك عليكم بالزيادة، تربى في عزكم. ايه تربى في عزكم اسيدي. تحية لكم. شتي الفيديو ديالي راه كاملين معنا حديث ومعنا، اللي ما كيعرفش طير الحور راه كيريشو. مبروك عليكم. ايوا شنو نقول لكم، ما خلينا ما درنا، زعما خدمنا درنا هادي باش نغلبوا على الزمان والو. غير لاصق فينا هاد الزمان ما بغاش يفارقنا حتى نموتوا. هذاك الساعات نتهناو من الزمان. ايوا خدمات والو، ما جمعت والو في الخدمة. قلت ما ندير، اجي ندير المشروع. قال لك المشروع زوين، فكرت شنو ندير. المشروع اللي كيصلح ليا في العروبية قلت له اجي ندير الدجاج. وجبت شي دجيجات الخوت، شنو نقول لكم، مات ليا وحده هي هادي، ها هي. يلا دخلنا عليكم بالله دابا. يا دير مشروع انت، نديرو مشروع زعما باش ان هاد الفلوسات نتعاونوا على الزمان انا وياهم باش نغلبوا الزمان. الساعة هادي بغات تزيد مع الزمان باش يغلبوا حديدان. لالا كوني لالات العيالات وعاوني خوك حديدان. لالا كوني مراة وقده باش تعاوني حديدان باش نغلبوا الزمان. جبت لك لالا انك باش تعاوني معايا في الرش نجمع هذيك البويضات نمشيو نبيعهم ونبدلو البوطه. ساعة انتيا بغيتي تعاوني مع الزمان ويغلبوني والبوطه من الفوق. ها اش كتحشوم عليك؟ راه ما قلت لك صبني ليا، ما قلت لك غسلي ليا، ما قلت لك عجني ليا، ما قلت لك غطيني، حتى حاجة ما ديري حتى حاجة، غير ولدي ليا. ما قلت لك خدمي عليا، غير بيضي ليا بيضة في النهار صافي. هذاك هو المهمة ديالك باش نغلبو انا وياك الزمان والبوطه، نغلبوهم بجوج. اما الا بقيتي انتيا مشيتي مع اختك مشات مات وبقيتي انتي غادي غتموتي. واش كون يعاون عمك حديدان؟ واش ماشي حشومه عليك؟ كوني لالة العيالات، عاون عمك حديدان باش نغلبوا الزمان والبوطه، لان الا جدتك البوطه والزمان في هذا الوقت راه غاد تنزع حوايجك وتمشي لواحد الواد وتطيح فيه باش ما تبانش. وزيد وزيد، كاين اللي عنده وحده اخرى، لالات مولات العيالات. اي كاين اخوتي المزاليط، كاين اللي دا المراة وكاين اللي دا المرميطه. كاين اللي دا المراة كتعاونوا على الزمان، وكاين اللي دا المرميطه كتعاونو هو والزمان كيغلبوه. وزيد وزيد، هذاك الشيء علاش زعما فكرت انني ندير المشروع ديال هذا الدجاج باش نتعاونوا انا ومدام وهاد الفلوسه باش نغلبوا الزمان والبوطه. الساعة هاد الفلوسه قالت خليك تما باش تغلبك البوطه والزمان. وفين نوصلوا الولاد والمدام؟ راه بزاف الخوت، الا بديت كنزيد لكم قصتي راه ما غاداش نساليها من هنا شي شهرين ولا عام. اي كامل نتوما اللي كتفرجوا فيا راه غير ساقرين، ولكن اخوكم حديدان كنخرجوا في هذا الشيء ديال الفيديوهات وكنكون ناشط مع راسي. نوضي نوضي تنشطي نوضي، ياك ما بغيتي شي سلسلة نجيبها لك، ياك ما بغيتي شي تكشيطه نجيبها لك، وتكوني لاله مولاتي وتبيني لي وبقى تقيقي ليا. هي نوضي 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 نوضي، الناس كيتفرجوا فينا. نوضي تقيقي مع راسك ولدي ليا واحد البيضة باش نمشي نبيعها ونبدل البوطه. شنو بقى هادشي؟ اما قلت لك لا صبني ليا، لا غطيني، لا وكليني، حتى حاجه. إيه كوني لاله العيالات، كوني لاله الفلوسات، صافي هادشي اللي كنطلب منك. ما بغاتش تسمع لي، عييت من الصبح وانا كنهضر معاها والو. حتى هي بحالها بحال الحكومة ديالنا. نوضي يا نوضي يا لاله نوضي، الله يهديك. شنو نقول لكم اخواتي المزاليط، الا بديت كنزيد قصيه راه ما غاديش نساليوها حتى العام جاي. شوف مهم دابا البوطه تزاد تزاد، صافي ما عندنا ما نديرو. ولكن اللي غادي نقول لكم اخوتي المزاليط، قطعوا السكر ولا يطلع لكم السكر وتصدقوا في المشاكل. قطعوا قطعوا كلشي، قطعوا كلشي، رجعوا للبلاد، حرتوا بلادكم. قالك ايه، قالك الحرث بالنية والزواج بالنيه. رجعوا تحرثوا. شتياوي هاد الهضرة دابا اللي كاينه راه قالوها لنا الناس زمان وما كان نتصنتوش لهضرتهم. قالك الا ما لقيتيش الراجل كبير دير بحالي، كحز لواحد الحيط يكون قديم ويزيد لك الاسرار.